في المدرجات. score نا نبدا الفترة 44-45. كرة مع ملك، لا يا مجدي رقم 8 لملك، لحبيبه محمد، لا يا مجدي يا ولد على ال back door، وتنجح ان هي تاخد فاول محمد. وفعلا مجهود جبار ليها النهارده، شايفين ال support من جمهورها واصدقائها اللاعبين. غدوه لنادين out of balance كده، ولكن nice pass لنهى وتطلع لياب. شدوى لملك، قريتها بسرعة رضوى يا ولد على ال swing، اوه لا لا بطريقة أوروبية لغدوة. basket اللي فات ده يا جماعة الأخير أكثر من رائع على 3 point، ولا أروع من نادين. غدوة لنادين لنور، لقيتها الدنيا مقفولة طلعت بره على ال three point الغدوة. ال three point اللي فاتت يصبح ال score 45-55، 10 نقاط صالح فريق النادي الاهلي. فريدة رقم 13 تجيب الرميتين. لفريدة لغدوة تاني لجنة مصطفى، برافو. فاول بيعتذبه كابتن تامر. كورة مع فريدة، تباصي لحبيبة محمد رقم 4. بتطلب screen، بتروح لها سلوى، nice pass في العمق يا ولد، foul count and 1 نفسها سلوى هارون. غدوة لنادين سلعاوي من end line، nice pass، hard luck يا فريدة. ارتكاز جميل من جنة مصطفى، back pivot ما يجيش. فريدة لغدوة على ال three point، مميزة بالعمق، لسه بقول لكم. rebound فريدة لنادين على ال three point. لفريدة، welcome back. ما تجيش 26 ثانية. وبالفعل غزال مصر كابتن طارق خيري يقول للعيبة العب set play. فعلا تنتهي الآن أعزائي المشاهدين والمتابعين لقاء اليوم بين فريقي الأهلي والشمس بفوز نادي الأهلي 6 69 51.